تكملش الطابله تاع رمضان غير بالبوراك. اليوم جبت لكم 3 farces تاع البوراك، وحده ب la viande hachée، وحده ب les crevettes، وحده بالدجاج. بزاف ساهلين ويجوا بزاف بنان. نروحو نديروهم مع بعض. نبداو ب la farce الاولى تاع les crevettes. في كسرونه نديرو زوج مغارف تاع الزبدة، بعد ما يذوبوا مليح نزيد les crevettes. كيما راكم تشوفوا شغل راح نخدمو بيشاميل، ومن بعد ما نشوفوا بلي هذيك la crevette تاعنا طابت bien، نزيدو الثوم وشوية تاع la moutarde، الملح وفلفل كحل، نخلطو مليح. ومن بعد نبداو نزيدو في la farine. La farine درت pour 2 cuillères تاع زبدة ندير 2 cuillères تاع فرينه، زوج مغارف كبار تاع فرينه. نخلوها تتحمس مليح مع هذيك الزبدة و les crevettes. ومن بعد نبداو نضيفو في الحليب. انا درت لي كاس تاع حليب، ما تكثروش الحليب بزاف باش ما تجيكمش جارية ومن بعد تنتحل لكم كي تبداو تقلو فيهم. بعدها نزيدو ال fromage. ال fromage تزيدو واش حبيتو نتوما و la quantité اللي حبيتوها، ونخلوها تبرد مليح. هذا parmi les astuces، لازم vraiment تبرد مليح. في الاخر زدت المعدنوس. La farce تاع الدجاج، حكمت البصل قليتو مليح، بعد ما تقلى مليح زدت les carottes ونزيدو الدجاج. الدجاج تقدروا ديروه mixé ولا هكذا مقطع صغير. نزيدو ملح وفلفل كحل، خلي كلشي يطيب مع بعضه. كي نشوف بلي la farce تاعي طابت مليح نزيد لهم ال fromage. انا درت توستينات وشوية تاع la crème liquide، ونخلوها تزيد تتجمر شوية. في الاخر زدت fromage تاع les portions، et bien sûr هذه ثاني نخلوها تبرد مليح. نروحو دوكا نوجدو la dernière farce اللي هي تاع la viande hachée. بعد ما البصل تاعنا يتقلى مليح نزيدو la viande hachée وشوية ملح وفلفل كحل، نخلوهم يطيبوا مليح. وفي الاخر نزيدو المعدنوس والبيض. هنا كي تزيدو البيض طفوا على النار وخلوه باش هكذا ما يطيب لكمش بزاف ويجيكم ناشف. خلطوا مليح ونخلوه هاد la farce ثاني تبرد. كي نشوفوا بلي les farces تاعنا كامل راهم واجدين نبداو نعمرو في البوراك. انا هنا toujours البوراك نحب نقسمو على زوج، ما نديرش حبه complète، ونزيد كمية تاع ال fromage. هذا تاع la viande hachée parce que ما درتش فيه الفرماج. نبدا نعمر فيهم. تاع الدجاج ما زدتش فيهم parce que déjà فيهم من قبل. في هذه المرحلة تقدروا تخبوهم، même ديرهم في فريجيدير ما راحش يخسروا لكم، juste خطوهم مليح. هنا سخنت مقلة درت فيها الزيت، درتو يسخن، كي سخن مليح بديت نقلي فيهم. لازم يطيبوا لكم مليح من les deux côtés. باش نكون صريحه معكم، انا d'habitude ما نقليهمش، نديرهم في ال air fryer، بصح على جال باش ندير لكم هذا الفيديو كامل الناس يقدروا يديروهم قلت نقليه. اذا حبيتوا ديروه في ال air fryer juste رشوة شوية تاع زيت وديروه 180 degrés. رافقت البوراك تاعي ب une soupe تاع les pommes de terre، déjà درتها معكم من قبل. Vraiment pour moi هادو هما les meilleures farces تاع البوراك جبتهم لكم اليوم. بصح ما نساوش بلي الوصفة الاصلية تاع البوراك هي بصل viande hachée وشوية تاع البيض، هذيك هي البنه تاعو. صح كيما على بالنا بلي رمضان 30 يوم نبدلو شوية، ماشي كل يوم نديرو البوراك تاع la viande hachée. لذاك جبت لكم بزاف انواع. وانا ثاني كاين بوراك واحد اخر ما شاركتوش معكم بصح نديرو في داري، هو البوراك تاع ال chèvre miel. نديرو كيما يكونش عندي الوقت، انه ساهل وما يديش الوقت بزاف وبنين. وين البوراك اللي عجبكم بزاف.